السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مبروكه. هاد الطلامط البروكار فيهم لاستيك باقيين جداد، يعني كيلبسوا 4 متر، يعني غير الوجه ملبوسه، جوج سدادر يعني مشروكين، وكيلبسوا الطلميط الثاني كيلبسوا 3 متر، يعني قياس 3 السدادر المجموع، والطلميط الرابع الثالث تيلبس 3 متر، يعني 4 متر، 3 متر، 2 متر، 4 متر، 3 متر، 2 متر، 1.70 متر غير الوجه. يعني هاد العبارات اللي كنعطيكم ديال الفراش اللي كتلبس معاهم 17 مخده كبار ديال 90. بالنسبة للطلميط هو التحتاني simple uni، فيه ديك الكارويات اللي كاينين بحالهم في الخديه، راه كاينين من الفوق فوق الطرزه، والخدادي مطروزين. عطيت تفريشه رائعة. هذا البروكار المطروز، الثمن ديالهم 1700 درهم. اللي بغاهم 06 41 67 33 95، الارسال الى جميع المدن. وهذا اخر ما كاين في البروكار تليجه، طلامط هادو rouleau ما مفصلينش، جديد هادو طلامط rouleau. هذا البروكار تليجه الذوق الرفيع، كاين 12 متر ونص rouleau ما مفصلاش، ومعاهم 12 مخده كبار ديال 90، تفريشه رائعة. هادو الثمن ديالهم 1450 درهم solde. اللي بغاهم 06 41 67 33 95، راه خصكم تشوفوهم مباشرة. الذوق الرفيع، والإرسال إلى جميع المدن. مرحبا، 100,000 مرحبا. السلام عليكم مشاهدي ومشاهدات قناة جديد هميزات وعروض آسيا. مرحبا بكم فيديو جديد، تبارك الله عليكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما خصكم حتى شي خير ان شاء الله. ها انتما هادو طلامط البهجة الحرة لعشاق هاد اللون ال marron. نتوما راه اللون ديالو بيج مغلوق، ومعاهم طرز الغرزه في ال marron في القهوي، اللون القهوي. راكم عارفين البهجة الحرة نص منكب، هانتوما نص منكب معاها اللحوف، تفريشه رائعة يا عشاق البلدي. مطلوقين الطلامط، كاينه 5 متر ومعاها واحد الزيادة، واحد شوية الزيادة، يعني تقريبا شي 5 متر وعشرين، وكاينه 4 متر مطلوقه، وكاينه 4 متر وحده اخرى مطلوقه، معاهم 15 مخده. هانتوما راه هو التاج ديال المشموم ديال البهجة، راه فيه deux faces السفيفه البلدية، معاهم 15 مخده و4 المساند. عسه ما جايينش في العرض بزاف كما العسه اللي مولفه كنجيب لكم، لان العسه هادو راه جايين، العسه كتكون قد هكا في العبار، يعني كتكون حد هنا. هادو مساند هما مبهجين كبارين، او كيقولوا لهم العسه لان راه فيهم الطول. احنا رحنا ما معمرينهمش مزيان، لاحظوا شحال طوال. هادو مخاد عسه كاين 4، حنا راه حنا كنعمرو غير الشونتيون باش كتشوفوا الشكل كي جاي. تفريشه هماويه. نتوما هادو الثمن ديالهم 2950 درهم. اللي بغاهم 06 41 67 33 95. مرحبا، 100,000 مرحبا لعشاق. الخريب الحر ما شاء الله، يعني الاصاله. هادي طلامط خريب الحر بالعقرب الصغير، هذا العقرب الصغير. هانتوما يعني الورده الصغيره. طلامط طوال مطلوقين ما فيهمش لاستيك. كاينه 5 متر مطلوقه، كاينه 4.5، كاينه 2.5. قلنا 5 متر، 4.5، 2.5، 4.5، 5 متر، 2.5 و14 المخدة بالسفيفة البلدية. عرفتي يا سلام هاد الطليمطات ما شاء الله روعة. اللي بغاهم 06 41 67 33 95. إرسال إلى جميع المدن. مرحبا، 100,000 مرحبا. الناس اللي موصيني على الخوامي ديال هانتوما ديال البهجة، خوامي ديال البهجة جداد هادو ماشي مستعملين، خوامي ديال البهجة. شو ما شاء الله، شوفوا l'organza ديالهم كي داير، الذوق الرفيع. هانتوما ها هو المشموم فيه الدبي. هادو الخوامي ديال البهجة. كاينة 3 متر. نتوما ديك الساعة كرشوها كيما بغيتو، عاد مفصلين مخيطين 3 متر. يعني غادي هاد الباندا كتجمعوها بالطريقة اللي بغيتو. يعني راه 3 متر ديال الثوب على 2.5 متر د العلو، يعني من الفوق لتحت 3 متر على 2.5. نتوما هي الباندا ديالهم 3 متر على 2.5 متر. شوف ما شاء الله هذه البهجة. خامية ديال البهجة. اللي بغاهم، اللي بغاها 06 41 67 33 95. الإرسال إلى جميع المدن. مع الديبارات في الكرونة فودان. هانتوما الطلميط الطويل راه فيه، هانتوما بحال المضام، هما راه غير مخيطين معاهم، راه طويل. هانتوما بحال المضام راه فيه جوج. بالنسبة للسداد، بالنسبة لهذا راه قياس 6 متر، راه فيه 3 ديال الديبارات. هانتوما نعطيكم العبارات. راه صالون كبير قياس 7 السدادر. سمحوا لنا حنا غير حاطين فوق السداري باش كنصور لكم الشونتيويات. فيهم لاستيك تيلبسوا 6 متر، يعني كنعطيكم غير الوجه فاش كيكون لاستيك كنعطيكم غير الوجه. بالنسبة لهذه ديال 6 متر راه فيها 3 ديال هاد الديبارات اللي في الوسط دايرين بحال اللحوف، هما راه غير مخيطين مع الثوب بالفودان. هانتوما كاينه 6 متر غير الوجه قياس 3 د السدادر. الطلميط الثاني كاين 4 متر قياس 2 سدادر هي 5. وكاين الطلميط 2 متر كيلبسو ولا 2 متر هي 6 متر، 4 متر، 2 متر، 2 متر. هاد العبارات عاطينكم ما حاسبينش الجناب، غير الوسط، حنا ما حاسبينش الجناب، غير وجه الفراش اللي غيلبسو. ومعاهم 16 ديال المخاد كبار ديال 90. هانتوما راه فيهم deux faces بالديبارات في الكرونه، تفريشه تتحمق هماويين. هانتوما تفريشه هماويه معاهم 16 كبار ديال 90. بغيتو تزيدو ديك الساعه les cales dos كتزيدوهم، فيهم الكرونه. الثمن ديالهم همزه، غير اللي ما بغاش يفرش. هادي راه الدنيا جات بالسقلي، هادي راه الدنيا جات روعه. عفوا راني قلت لكم هذا راه الدنيا جات هادي بالسقلي. الثمن ديال 2300 درهم. تفرشه كبيره قياس 7 السدادر. غير اللي ما بغاش يفرش جديد بثمن المستعمل. اللي بغاهم 06 41 67 33 95. إرسال إلى جميع المدن. ورمضان مبارك كريم، كل عام وأنتم بخير. نص لكم هادو مخاد ديال الخريب الحر الأصيلي، كاين 3 د المخاد. هانتوما راه واخا القياس ديال 70 راه ما كبيبرين، يعني كبارين مبهجين. هانتوما هذا الخريب الحر الأصيلي الذوق الرفيع، ديما الخريب الحر على الظهر ديالو. هذا راه بحال لي orangé، اللون ديالو بحال لي orange، هو صفر وانما بحال لي orange. شو ما شاء الله الذوق الرفيع بالسفيفه البلديه. كاين 3 د المخاد كبارين، راه ما الخد هادي واخا كيبانوا لكم هكا يعني راه كبارين مبهجين، فيهم تقريبا شي كدا و70. ها هي السفيفه ديالهم معتبرين. اللي بغاهم 06 41 67 33 95. هادو الحوف ديال طرز الغرزه، هادو الحوف ديال طرز الغرزه الحره. شو ما شاء الله راكم عارفين الناس كيفهموا في طرز الغرزه الحره. هادو الحوف ديال طرز الغرزه الحره، هادو الكرونه مغلوق، راه ماشي مغلوق على الصوره، راه داكن بزاف مغلوق. عرفتي فيهم واحد اللون يا سلام. شو ما شاء الله الحوف كبار. هانتوما حنا غير طاويينهم. شو اللحاف قداش، هانتوما الحوف كبار. هاد الظهر ديالهم وراه اللي قلت لكم اللون ديالو مغلوق. هذا راه طرز الغرزه الاصلي الاصيلي هذا. شوف كي داير، راكم كتعرفوا طرز الغرزه الحر تحت طالب المتتبعات، راه تقريبا دي شي عام هادي ما طحت فيهم. هانتوما كترجعوا للفيديوهات التوالا راه ما كاينينش قلال. نعطيكم العبارات. كاين 4 متر ونص الحاف طويل، 4 ونص. الحاف الثاني 3 متر ونص. الحاف الثالث كاين متر وثمانين، والحاف الرابع متر ونص. اللي بغاهم 06 41 67 33 95. الإرسال إلى جميع المدن. قلت لكم راه اللون مغلوق، يعني راه طرز الغرزة اللون ديالو كرونة مغلوق تيحمق، مغلوق يعني مغلوق على التصويرة، داكن غزال. اللي بغاهم مرحبا، 100,000 مرحبا. لعشاق البلدي هذا الخريب، هانتوما طلمت الخريب، الخريب الجديد كاينه 12 متر ونص وكاينه 15 مخده، 12 متر ونص rouleau ما مفصلاش، ومعاهم 15 مخده. هانتوما هذا الخريب الجديد ماشي الحر، الحر ما كاينش في الجديد نهائيا. ها هو الحر وشوفوا الفرق بيناتهم، شوفوا الفرق بين الحر واللي ماشي حر، راه باين غير من النظره. هذا هو الخريب الحر، هذا هو الخريب الحر، الخريب الحر الاصيلي. انتما شوفوا الخريب الجديد وشوفوا الخريب الحر، راه حطيت لكم في الفيديو السابق. هاد اللي بغى يشوف هاد الخريب الحر الدوره ديالهم يشوفها في الفيديو السابق. المهم حنا دابا مع خريب جديد، كاينه 12 متر ونص rouleau ما مفصلاش، ومعاهم 15 مخده. الثمن ديالهم 2200 درهم. يبغاهم 06 41 67 33 95، والإرسال إلى جميع المدن. عمل هادو طلامط la chenille بالسقلي ما شاء الله، د الفوطة شوفوا ما شاء الله في حالة جيدة، مستعملين نقيين في حالة جيدة بحال جداد. فيهم لاستيك تيلبسوا 4 متر وثلاثين غير الوجه. الطلميط الثاني تيلبس 2 متر وثلاثين. الطلميط الثالث 2 متر، والطلميط الرابع 2 متر، يعني قياس 5 د السدادر. معاهم 13 مخدة ديال 70. ومعاهم 4 المساند مدورين. بالنسبة للمساند حنا غير معمرين بونجه وحده باش كنصور كنوريكم ال chantier كيجيو، يعني خصكم تشريو لهم éponge باش تعمروهم. هادو الثمن ديالهم همزه فقط 800 درهم. اللي بغاهم 0641 67 33 95، الارسال الى جميع المدن فقط. هذه همزه يعني قياس الصالون كبير بهذا الثمن، غير اللي ما بغاش يفرش تبارك. وهادو طليمطات ديال روميين، الناس اللي كيوصيوني على الطليمطات الروميين مزيونين. هذا راه معروف، هاد الثوب هذا صبن ورد تيحمق، صبن ورد. هادو يعني مستعملين نقيقين ديال التبدال. الناس اللي موصيني على الطليمطات ديال التبدال هانتوما شو ما شاء الله نقيقين. وديما كنقول لكم المستعمل قلبوه في الوسط، ديما قلبوا المستعمل في الوسط، ما خصوش يكون هانتوما لاحظوا يكون اللون متجانس بحال. المهم نقيقين زويونين، والثمن ديالهم حتى هو مناسب جدا. الطليمطات راكم كما كتشوفوا ما فيهمش لاستيك، هما مطلوقين ما فيهمش لاستيك. هانتوما الخياطة ديال المخدات، هما الخدات زويون. هاد الثوب هذا راه صبن ورد، هذا واخا ضربوه بالشيته زويون معروف. هاد التويب هذا خفيف ظريف وزوين. قلنا تيلبسوا فيهم، يعني كيلبسوا السدادر 2 متر 2 متر 2 متر، وهما راه فيهم اكثر من 2 متر خلاص، فيهم الزيادة ديال هنا وهنا 2 متر 2 متر 2 متر. معاهم 8 المخدات ديال 70، هما مخدات 70. وبالنسبة للمسند راه فيهم غير مسند واحد، ها هو مسند باسطه، ها هو. سمحوا لنا حنا غير دايرين لكم هكا باش بغيتو ديروا له غير هكا بحال كالدو اللي بغيتو ديروا، ولا بغيتو ديروا. المهم انا هاد المسند هذا فيهم غير مسند واحد، قلنا تيلبسوا فيهم 2 متر والزيادة، هما راه مطلوقين فيهم 2 متر والزيادة، وانما كيلبسوا السدادر 2 متر. بغيتو تلبسوا بهم حتى اكثر اللي بغيتو مرحبا. المهم هادو الثمن ديالهم اللي بغاهم 0641 67 33 95. مرحبا، 100,000 مرحبا اللي بغاهم مرحبا. لعشاق l'artisanat، هذه طلميطه، هذه طلميطه حره مبره، الحرة حرير مبره محفره، الحرة الاصيليه 2.30 متر مطلوقه ديال النجمة والهلال في هاد الكري، وراه فيها التاج. كاين اللي كيقول ها هي فيها النجمة والهلال وفيها التاج في هاد اللون. هذه الثمن ديالها 300 درهم، اللي بغاها 0641 67 33 95، الارسال الى جميع المدن. مبرة الحرة الاصيليه النجمة والهلال.